هدية العيد. لقد نسيت هدية العيد لبابا وماما، لكن عندي فكرة جميلة. سأستحم لأصبح نظيفة. سأرتدي فستاني الأبيض وحذاء العيد الجديد. سأمشط شعري وأتعطر بعطر الياسمين. سأفصل من ورق الألوان ثيابا ألصقها حولي بشريط لاصق. وسأكتب على بطاقة وردية إلى ماما وبابا أحلى الحلوين أحلى الحلوين. وأهدي نفسي إلى ماما وبابا. أنتم هي أحلى هدية.